السلام عليكم محبين اكل اللحم البري، ان شاء الله تكونوا لاباس، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة سحوركم، صحة كلش. واللي راح يتفرج فيا في العيد ان شاء الله صحة عيدك كل حاجة. شوفوا قبل ما خاوتي ما نبداو الفيديو هذا حبيت كاينه حاجة نقولها. والله ما كنت متوقع يجي النهار اللي صافي نقولها في القناة نتاعي. قلت بالك انا عندي ما كنتش ناوي يلحقوا حتى 1000 مشترك هكذا، بصح كي تقضى الامر نقولوها ونهضروها. انا بزاف راهم يتصلوا بيا ويقولوا لي يا سمير، كاين ناس لو كان تعاونوهم ما عندهمش بعض الامورات، متطلبات المعيشيه مثل الادوات المنزليه كما فريجيدار ومن بعد. انا كلي كنت التعليقات نقراهم ونمر عليهم مرور الكرام، لكن شفت واحد الانسان كلي الح علي باه ندير الفيديو هذا، باه صافي نقول لكم تعاونوه. على خاطر كاين هو انسان متزوج وعنده اطفال وما عندوش، يعني ما عنده والو متطلبات الحياه. انا كنت نقول روحي انا فقير، بصح هذا افقر مني. هذا الا ديت له نتايا اللحم كيلو لازم ياكلوا في نهار، على خاطر لو كان يخليه غدوه من ذاك يخسر له. ما عنده لا فريجيدار، ما عنده كويزينيار، ما عنده تلفزيون، ما عنده والو، يعني منعدم الحاله. يعني لا تعطي له الماكله، اعطي له قيس نهار ياكلها وغدوه خاطر كان يخليها غدوه ان شاء الله تخسر. وهذا وانا خير زوج عائلات. انا هذا الانسان هذا عرفته عن طريق ناس، وكاين ناس وكاين واحد اخر ثاني نعرفه كيما هذا الانسان هذا. باه ما نطولش عليكم يا خالتي، نعاونوا هذا الناس هذو ان شاء الله بربي من حتى يلحق قبل ما يلحق الصيف باذن الله يكون عندهم فريجيدار. هذا الانسان ما عندوش فريجيدار، ما عندوش كويزينيار، ما عندوش ماشي ما عندوش كويزينيار، ما عندوش فيه يطيب، ما عندوش فورنو، ما عندوش صافي كيما حنا نقولوا حاجه يعني الاخر. وانا في رمضان وان شاء الله ربي يدير لنا البركه في الاموال تاعنا. انا صدقوني ما عندي حتى دور لهذه الساعه، بصح كي تدخل الشهريه نتاع اليوتيوب هذا الشهر بربي ان شاء الله الدعم من عندي 200,000. هذا واش نقدر 200,000 يعني، هذا واش نقدر نحطها في الصندوق نتاعو باه نشريو له فريجيدار ونشريو له ملتزم. هما كاين زوج عائلات نشريو لهم في زوج فريجيدار وامورات هذو نتاع الطبخ. ولا المهم انا هذا كيفاش دير، اتصل بيا اللي يحب يعاون هذا زوج عائلات زوج اسر هذا يتصل بيا 05 52 16 20 90 يتصل بيا. ولا كان واحد عنده عنده ثلاجه حب يمدها ولا نجينا ثم نجيبها ونروح نديها الانسان هذا. المهم واش نقول لكم، كاين زوج عائلات هذو مخصوصين مستلزمات الحياه العاديه. كنت نشوف روحي فقير، بصح يعني كي شفت القصه تاعهم افقر مني. تحب تتصل بيا ونوريك هذوك الناس تروح ليهم تعاونهم، روح الله يسهل. دير فيا ثقه تعطي لي وانا ندي لهم اللهم بارك كيما حبيت. انا والله ما كنتش دوك انا نقول لكم واللي يحب يساعد كما يقولوا اجروا على الله. وهذو خاوتنا، وان شاء الله قبل ما يلحق الصيف تكون عندهم فريجيدار ويكون عندهم مستلزمات العاديه هذو نتاع اللي يسحقوا هذوك نتايا في الصيف. تخيل راه جاي الصيف ان شاء الله بربي لا عشنا دائما يحوس الناس يطولوا الماء البارد. وما نشريو لهم فريجيدار ونشريو لهم امورات هذو، نعطيو ولا لمينا دراهم وشرينا فريجيدار فضلوا الدراهم نمدوا لهم كش ما يشريو حوايج لولادهم المستلزمات هذو. وان شاء الله ربي يجازيكم كل خير، ونتبعوا ونكملوا الفيديو نتاع اليوم. هو عباره الفيديو نتاع اليوم دجاج محمر، يعني دوك تشوفوا في الفيديو تعرفوا قصه الدجاجه المحمره واش قصتها. هذا واحد من المتتبعين اشتهى هذا اشتهى الطياب نتاعي، اشتهاه بعث لي دجاجه قال لي طيبها لي محمره بالروز وبعثها لي. قلت له نذوق معك شويه، قال لي والو طيبها وجيبها. المهم اخوتي كيما قلت لكم اللي يحب يدير الخير يتصل بيا، ونحب نعطي له الارقام نتاع الناس هذو يتصل بهم مباشره. يحب كي لا دار فيا ثقه انا نديهم لهم الامانه هذيك ماشي مشكل. وجزاكم الله كل خير. السلام عليكم محبين اكل اللحم البري، ما نطولش عليكم اليوم. المهم اليوم كاين احد المتتبعين يعني شافني في اليوتيوب وعجبته اشتهى ياكل الماكله اللي نطيبها ليا.
إيبا رسل لي دجاجه وقال لي طيبها لي محمره في الجمر بالروز باللا، ودوك نديرو له على خاطرو. وسمحوني لك شي واحد رانا نشهيو فيه. على المهم درنا هنايا شويه لا موطارت ودرنا الحامض المصير، لا موطارت والحامض المصير. هذه تتبيله نتاع بون. عندنا راح نديرو بيدينا، عندنا كزبر، عندنا كزبر، عندنا فلفل عكري، عندنا راس الحانوت، عندنا شويه زنجبيل، وعندنا الكمون. فوالا هذه هي رائحة العقاقر. بون نديرو لها شويه عصير طماطم، عصير طماطم نتاع الحب. هذه دوك نعاود نردوها، دوك نعاود نولي ليها هذه. بون عندنا شويه حشيش الشوربه، عندنا الخل، نروح نجيبو الملح ونجو. فوالا هانا جبنا الملح، هاكذا الملح. دوك هذه يا جماعه، دوك هذه عباره عن خلطه. هذه وين نستعملوها الخلطه هذه ندهنوا بها الدجاجه، هذه ندهنوا بها الدجاجه. على بالكم كي تدهن، دوك ندهنوها ونخليوها ترتاح واحد 2 سوايع. فوالا ندهنوها كاع ونرجعوا لكم. دوك هكذا نوجدوا الروز نتاعنا. وشنو عندنا؟ حاجه شويه من الفلفل، هكذا، حاجه من الفلفل طرشي. وانا نقول طرشي. دوك انا هذا الانسان هذا اللي اشتهى الحاجه هذه ما على باليش الا ياكل الفلفل ولا ما ياكلش. كون ياكل الفلفل نديروا له الفلفل في الدجاجه، بصح دوك ما على باليش ما نديروش الفلفل. الا حب يدير هو الهريسه. وعندنا البصل، وعندنا ديك الطوماطيش اللي كنا نعبزوها هذيك هكذا. انا يا جماعه راني نطيب هكذا شويه بالزرب، باسكو علاه الدجاجه هذه ما يكفي نهار كامل، كلي ما يكفينيش الوقت. المهم انا نطيبوا له هذا ونتمتعوا. قاعد هنا الطوماطيش صافي. واش عندنا البصل، نزيدو نديرو الثوم. الله ولي جات حاجه في قلبه ماشي مشكل، يبعث لنا ونطيبوا له. عندنا وحده رند، عندنا معدنوس، حلو الجهه، وعندنا المعدنوس، ومن بعد عندنا الروز نتاعنا. عندنا الروز نتاعنا، ودوك نبداو نديرو العقاقر. والعقاقر اللي درناهم في التوابل اللي درناهم في الدجاجه باه دهنا بهم، هما اللي نديروهم في الروز. وشنو ندير شويه ودير الحامض المصير ما نديروش. فوالا دوك نخلطوها ونرجعو لكم.
هانا درنا هذوك تتبيله نتاعنا. جات شويه بزاف الرز بصح معليش. فوالا هكذا نقينا الدجاجه نتاعنا. بسم الله، نحيو الراند هذا نحطوه يجيه. بسم الله. فوالا ودي واحد الريحه. هذا الرز اللي بقى. فوالا خلاص، هذا واش ردت الرز. دوك نوجدها ومن بعد نعاود لكم. دوك سلكنا الدجاجه نتاعنا. شوف فربطناها، هاكم تشوفوا هكذاك فربطناها. نديرو نفوتو نفرشو نديرو الطاتشا ماشي مشكل. نفوتو نديرو الومنيوم. دوك شوف كيفاه، ما نديروش الومنيوم مباشرة. راك شوفوا هنا واش حبيت ندير. هكذا شوف هكذا. بعد نديرو ورق الزبدة هكذا، ومن بعد نفرشو شوية طوماطيش باه ما تنشفناش، باه الدجاجة ما تنشفش. هاك بون. زيت، شوية زيت هكذا. نزيد ندهنوها بشوية زيت هكذا. شوية زيت. فوالا دوك نوجدوها ونوليو. كبروا الدجاج الله يبارك. شفتوهم نهار جبناهم اول خطره، صح مازال ما بداوش يبيضوا. عندي زوج انثى وثلاثه ذكر. هالفراج هذا الا كتب ربي نديروه بركوكس. هالفراج الابيض هذاك خليه ينوض نصليو الفجر، راه ينوضنا في الفجر. عندي زوج، وهذا ممكن يروح بركوكس. اي بركوكس.
دوك هكذا على بالكم شحال قعدت وهي طيب؟ قعدت ساعة ونص، ساعة ونص. نطلعوها للدار. بسم الله. دوك هكذا نديوها لعند مول الحظ السعيد هذا بصحته. فوالا فوالا شوف. اوه شوفوا الطوماطيش. انا كي درت الطوماطيش بالعاني. شوفوا الماء اللي طلقت الطوماطيش. شوفوا الموس. شوفوا يا جماعه الموس. شوفوا يا جماعه الموس. شوف والله غير بحركه بسيطه. شوف حركه بسيطه. المهم هذا الانسان هذا بصحته هو ربح معايا. شوفوا الرز. صور الرز. شوفوا الرز طايب. شوفوا شحال مازال فيها الماء. قعدت ساعة ونص وشوفوا شحال مازال فيها الماء. شوفوا هاك الطوماطيش هاي لاصوص. شوف دوك الدجاجة نتاعو هذه نرفدها نحطها له الجيه هكذا. نرفدها نحطها له الجيه نعيط له يجي يديها. وصحة فطوركم وصحة فطورو. وكما قلت لكم اخوتي ما تنساوش هذيك العائلتين هذيك نساعدوها باه ان شاء الله يفرحوا كما حنا رانا فرحانين. هيا بقاو على خير. نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله.